السلام عليكم. اليوم غنهضروا على الانسكريبسيون في ليسكاو. دونك اول حاجه غادي تدخل للجروب iscao.ma. دونك لو نون ديال لو سيت ليسكاو. فاول معلومه غادي تلقاو هو الكونكور داكسي بروغرام غروند زيكول، دونك لا رونتري ديال 2020-2021. الوغ انا ندير واحد الانسكريبسيون فيرتويال دونك اون برينسيپ. الوغ الفكره الاولى غادي كي تدخل هنا تعطيك اون انسكريبسيون، تعطيك بليزيور دوني qui concerne l'inscription. Alors la première étape est la création du formulaire candidature. Alors une fois تدخل لهنايا donc تيجي تعطيني هنايا جوج الويجات، كاينه revenir à la page d'accueil وكاينه démarrer votre inscription. Alors en principe vous allez choisir démarrer votre inscription. هنا غادي يطلب لك معلومات، دونك انا غادي نحاول ناخذ ميم لي زانفورماسيون اللي هما جاو داروا. دونك غيطلب منك نمره لاكارت ناسيونال ديالك ولا نمره ديال الباسبور بالنسبه لهاد لوكا. من بعد غيطلب لك باش دير اون كونفيرماسيون ديال هاد لو نيميرو، تعاود ديرهم. ابخي غيطلب منك ان ايميل، دونك باغ اكزومبل اون فا فير test@gmail.com. الوغ من بعد غادي يطلب منك كونفيرماسيون ديال الايميل ديالك. دونك هنا غادي دير كونترول في. ابخي غيطلب منك لو تيب ديال الباكالوريا، دونك كاين 4 لي تيب، واش ماروكان ولا ميسيون. الناس اللي تيكونوا تيقراو في مثلا فيكتور هوغو ولا ليس ليوطي، دونك هذا لو كالي غيكون عندنا. ابخي تيطلب لك لا فيليير، واش ايكونوميك ولا سيانتيفيك، ولا سيتوياسيون واش انت باقي تقرا ولا ديجا اوبتوني. دونك جو بونس الامور هنا راه واضحه، ما فيهاش شي حاجه كثيره. من بعد تيطلب منك السميه ديالك، دونك تيست سي جوست هنا بوغ ابخي لو جونر، واش ماسكولين ولا فيمينين، واش سيليباتير ولا ماريي. و ابخي تيطلب منك اون دات دو نيسونس. وهنا تيعطيك واحد لا بيتيت رومارك بانه راه الناس اللي عندهم اكثر من 21 عام في لو 31 ديسمبر ما عندهمش الحق انهم يتسجلوا في لو كونكور. الوغ بور سولا دونك 21 عام يعني الناس ديال 2009 ماكسيموم هما اللي يمكن، ولا نقولوا الناس تاع 2010. دونك الناس جو مكسوز، دونك الناس ديال اللي تولدوا في 2099 هما اللي في 1999 هما اللي يمكن انهم يتقيوا. فوالا. Alors مثلا on va faire par exemple le 1er janvier 2001. ومن بعد on va préciser un lieu de naissance, par exemple le Maroc. donc واخا خاصك تكتب المدينه ديالك. après la nationalité تحددها، ومن بعد تعطيهم une adresse. après تطلب لك un code postal par exemple 40000. الا كنتي تشوف اي مدينه راه غتمشي لجوجل وغتكتب كود بوستال وكتب سميت المدينه ديالك ولا سميت الكارتي ديالك، مثلا كازا، راه غادي يعطيك اول معلومه راه هو بيعطيك فوالا 20240 وغيقول لك فين جات هذيك 20240. المهم كاينين بزاف لي كود بوستو، كل مدينه كتبي سميت المدينه غادي يعطيك الكود بوستال اللي هو تيهمك. ابخي غادي تكتب مراكش. دونك هنا لو بي بطبيعه الحال هو الماروك، وفي نفس الوقت تيطلب منك النمره ديال التليفون، دونك غتحاول تعطيه دي النيميرو. ومن بعد تعطيه النيميرو فيكس. ومن بعد غادي نديرو سويفون. alors doit contenir نزيد واحد زر هنا. فوالا. alors هنا تيقول لي بان لو كود doit contenir فوالا. دونك غنزيد النمره اي ça marche. alors maintenant غادي يطلب منك لو كود ديال المسار. alors voilà on va faire un. donc c'est bon. دونك غنزير دي فالور وليطابليسمون دو باكالوريا غنقول ليه بانه بيبليك، وتتقول ليه المدينه مثلا في كازا. بخي تدير ليه اونفواي. الوغ هكا تيخرج لك هاد لافيش. الوغ انت اون فوا تتلقى هاد لافيش، فبطبيعه الحال لامبريسيون ديالها دونك ما تعطيكش نيميرو دوسي، تعطيك واحد الكلي ديال ليدونتيفيكاسيون هي اللي مهمه.
الوغ اون فوا تتسالي دونك نتا غيبقى لك اتيتر اميكال انك تخلي عندك كما ليسونسيال هو هاد الكلي بانه راك ديجا درتي لانسكريبسيون كامله. تيبقى عندك الحق دير دي موديفيكاسيون دونك باغ اكزومبل ايسي اون بو فير دونك هنا ما عندكش الحق دونك سي جوست ان افيشاج. الوغ منين غتسالي دونك سوا تورك على كونترول بي سوا تورك على امبريمي. فملي تمشي تورك على امبريمي فتلقائيا تيدير ان شارجمون ديال لابيرسو تيجبد الورقه كامله. كتمشي لهاد لي 3 بوين اللي كنتي خدام في كروم ما كنتيش خدام في كروم ميم ولا في اي حاجه راه ورك على كونترول مع بي. وبطبيعه الحال انا هنا غادي يديني لامبريسيون دونك تيقول لك انغوجيستري او فورما بي دي اف وتيعطيك دوطخ شوا دونك ما عرفتش شنو هما لي تروك. دونك انا بالنسبه ليا جو بريفير دير انغوجيستري او فورما بي دي اف وتدير ليه هنا ديريكتومون انغوجيستري ومباشرة راه تيعطيك الحق باش انك تسجل هاد لوكا بالسمية ديال الكونكور وفوالا. الوغ اون فوا تتسالي راه تتلقى بانه غتمشي ديريكتومون فوالا ان فيشي بي دي اف اللي فيه توت لانسكريبسيون اي ميم دون دو باج دونك هما اللي تيطلعوا دونك كاينين دو باج دونك من عندهم اذا ماشي مشكل انه يطلع في اون باج. دونك فوالا توت اي في بور كومبروندر لا ميثود كي كونسيرن لانسكريبسيون. الوغ غادي هي ليطاب اللي كاينه دابا دونك لي زيتاب الاخرين مازال تم دراسه ما هضرات على اش كاين فقط يقول لك تصيفط لنا المعلومات. لي زيتاب الاخرين اون برينسيپ راه محطوطين في لو سيت ولكن لي دات ما محطوطينش. دونك لي زيتاب الاخرين يعني كيفاش غادوز لا بريسيليكسيون هذا راه كلشي كاين في لو سيت. الا دخلتو من الاول في الكور ديال في لو سيت ديال ليسكاو هما راه عاطينا لي ديتاي. الا جيتو شفتو كلهما لي ديتاي. الا عاود رجعت لهنا ودرت ها هو تكري فوتر فورمولير امبريمي فوتر فيش دونك عاطينا كيفاش دير لامبريسيون و دو ميم تيطلب لك ديك لا كلي. يعني كاينه طريقه اخرى باش دير لامبريسيون هو انه تيعطيك واحد الكلي. الا شفتو هادي دونك هاد لا كلي ديدونتيفيكاسيون اللي كاينه هنايا دونك تيعطيك الحق انك تاخدها دونك لي مثلا هنايا بي اش اس ا دو بي اس جي دونك غادي نكليك تاخد جوست دونك اللي باغي يدخل لامبريسيون يرجع من الاول دونك اللي هنا ويدير ديريكتومون بي اش اس ا دو بي اس جي فوالا غادي دير سو كونيكتي فوالا. وهنا تيقول لك واش بغيتي دير لها لامبريسيون غترجع امبريمي بنفس الطريقه. دونك هذه هي الطريقه باش انت تدخل دونك هذا الكود اللي تيكون هنايا هو اللي تيخليك انت تدخل اشاك فوا لي زانفورماسيون اللي انت باغيهم. ليطاب الثالثه دونك لي زيتاب دو كونكور هما هنا حاطينهم دونك كاينه لا كونديداتور اون لين هي اللي قالوها مي لو ريست ديال لي زيتاب فهما ما هضروش عليهم نهائيا. دونك هادو قالك ابخي لا بوبليكاسيون ديال الريزولتا البكالوريا. دونك الحاجه اللي غتدار دابا هي هادي دونك ليطاب الثانيه هي لا بريسيليكسيون غيديروا من بعد بوغ لي كونديدا اللي هما بريسيليكسيوني البيمون ديال لي فري دو كونكور غادي يكونوا غتصيفطوا واحد 500 درهم لهاد الكونت في الخزينه. ابخي لا كونفيرماسيون باغ ديبو دو دوسي كومبلي يعني انك خاصك تمشي لليسكاو ديال كازا حيت كما تنعرفوا ليسكاو الرباط ما فيهاش الدراري الباك فجوست الدراري تدخلوا من الباك بلس 2 تديري دو فيش دانديفيديوال ديال دو فيش انديفيديوال بري انسكريبسيون هذا اللي يلاه قالتينا دابا الكوبي ديال السي ان. هادشي بطبيعه الحال مورا ما تيديروا لك لا سيليكسيون باش دوز الكونكور والبوردو جوستيفيكاتيف دي بيمون دو فري يعني دوك الفلوس اللي صيفطتيها في ليطاب الثالثه تيكونوا ديجا تاهم كاينين ودي كوبي سيرتيفي كونفورم ديال لي رولفي دو نوت ليغاليزي. عاد من بعد دير رولمونط لي كري دونك تمشي عاود ثاني ولكن هادشي الا لاحظتوا ما كاين والو دونك ما هضرينش على لي دات لان حتى واحد مازال ما عرف الوقت فاش غدوز الباك وهذا دونك بيسكو كاين هاد ليامات الكونفينمون الوغ سو بريزونتي على سكا كازا لا دات كذا كذا وهنا افيشاج ديال لي ريزولتا دي بروف اكريت. عاد من بعد تيدوزو لي بروف اورال اللي كي قلنا فيهم انترفيو بالانجلي وانترفيو بالفرونسي وفيهم حوايج اخرين ومن بعد صافي تتبقى تشوف السيت تطلع يعني تشوف لو سيت واش تحدد الكونفيرماسيون ديال الانسكريبسيون ديالك وهذا مكان دونك تشوف السيت باش تشوف الريزولتا ومنو تتكونفيرمي الانسكريبسيون. هذا هو اللي ضروري خصنا نعرفو. دونك جو فو ريميرسي.